اعتقد حان الوقت دلوقتي ان احنا نتكلم عن سيارة ابل القادمة او الابل كار. انا احمد عطيه من توك توك كلام تكنو. لو انت اول مرة هنا اعمل سبسكرايب دلوقتي في القناة، والنهاردة هتكلم عن سيارة ابل. طيب ايه حكاية سيارة ابل وامتى سمعنا عنها؟ بص يا سيدي، في عام 2014 ابل بدأت تشتغل على مشروع اسمه بروجكت تايتان، مع الاستعانة بأكتر من 1000 موظف منهم علماء وباحثين في مكان سري، وكانوا شغالين على سيارة كهربائية غير معلوم أي تفاصيل عنها. لكن للأسف وبعد مرور كام سنة ظهرت إشاعات كده إن أبل بتواجه مشاكل كبيرة جدا في المشروع ده، مشاكل تقنية وإدارية بتهدد المشروع ككل. يعني مثلا أبل غيرت موظفين، مئات الموظفين في خلال الفترة دي، غير إنها كمان غيرت اللي ماسكين المشروع أكتر من مرة. وبالفعل كانت في إشاعة كبيرة جدا إن أبل ممكن تصرف النظر عن موضوع السيارة ده، وبدل كده بتطور النظام والسيستم للقيادة في السيارات، زي مثلا الكار بلاي والقيادة الذاتية اللي هي من غير سائق. لكن في 2018 ابل عملت خطوة واثبتت للعالم كله انها لسه متمسكة بفكرة السيارة الخاصة بيها، وانها عينت مهندس السيارات دوتش فيلد القادم من تسلا، واللي هي طبعا اكبر شركة حاليا في مجال السيارات الكهربائية. كانوا دايما بيقولوا ان ابل في مجال الهواتف هي تسلا في مجال العربيات. كمان عينت جون جياندريا رئيس قسم الذكاء الاصطناعي او الماشين ليرنينج، واللي هيكون القائد الجديد للمشروع. غير ان تيم كوك الرئيس التنفيذي طبعا لشركة ابل صرح في 2017 ان ابل بتعمل حاليا على تقنية القيادة الذاتية، واللي هتخليك تحس انها تقنية جاية من المستقبل. وبكده اتأكدت لينا الاخبار ان ابل بالفعل هتطلق سيارة كهربائية في خلال من 3 ل 7 سنين بالكتير، وشبكة رويترز قالت إنها ممكن تكون في عام 2024. طيب قبل الفترة الحالية بتتواصل مع أكتر من شركة علشان تتعاون معاها لتصنيع وإنتاج بطاريات تكون فعالة بجد وبتكنولوجيا متطورة جدا، بحيث تكون أطول في عمرها وأرخص بشكل كبير جدا كسعر. والشائعات بتأكد إنها ممكن تكون فعلا بتتباحث مع شركة هيونداي الكورية. طيب تمام، ايه بقى مواصفات وشكل السيارة دي؟ بص يا سيدي، هو طبعا مفيش لسه مواصفات مؤكدة الا لما تعلن ابل عنها بشكل رسمي، لكن انتشر في الفترة الاخيرة، وبعد ما انتشرت طبعا صور كمان لابل وهي بتجرب وبتعمل تيست للتكنولوجيا بتاعتها في الشوارع. اولا ابل بتصمم سيارة ذاتية القيادة بشكل اساسي، تقدر تتحرك وتروح المكان اللي انت عايزه من غير اي تدخل منك، اعتمادا على التكنولوجيا المتطورة وطبعا الذكاء الاصطناعي. ثانيا كلنا عارفين ان تقنية لايدار واللي ابل اضافتها حديثا في الايفون 12، واللي بتخلي كاميرا الايفون تشوف الاشياء طبعا بالابعاد الحقيقية ليها. وقلنا ان التقنية دي بتستخدمها ناسا عشان تساعدها في الهبوط على سطح المريخ. التقنية دي متطورة جدا، وابل بتطورها اكتر واكتر حاليا علشان تدمجها في السيارة بتاعتها، وطبعا دي هتمكنها انها تعرف تشوف الاجسام حواليها والمسافات بدقة عالية جدا. ثالثا ابل حاليا عندها اكتر من تيم شغال على اكتر من سوفت وير للسياره. يعني مثلا تيم في كندا شغال في السوفت وير الرئيسي للسياره اللي هو الابل كار او اس، وكمان تيم شغال على انظمه فرعيه زي الشاشه الذكيه واللي هتكون بتقنيه الواقع المعزز او الاوجمانتد رياليتي، وطبعا نظام القياده الذاتيه والامكانيات المتطوره اللي هيقدمها. نيجي بقى لسعر سياره ابل. السؤال ده صعب جدا الاجابه عليه، لان هل ابل هتقدم تكنولوجيا متطوره بسعر تنافسي وارخص من الشركات الحاليه، ولا ابل هتعتمد على سياسه انها بتقدم سلع غاليه ورفاهيه وتقدم اسعار غاليه لفئات واسعار معقوله لفئات تانية؟ لكن المتوقع انها تقدم اسعار قريبه من شركه تسلا، واللي هي هتكون المنافس الحقيقي ليها. الخلاصه يا صديقي ان من زمان جدا وابل شغاله على المشروع دوا، وكان عندها تحديات كبيره جدا لصعوبه طبعا تصميم وصناعه مكونات السياره الكتير وصعوبه التكنولوجيا اللي هتكون فيها. لكن تصميم ابل على انها تكمل ده معناه انها بالفعل بتحضر تكنولوجيا متطوره جدا وهتكون منافسه جدا. خلينا نقول برضو ان جوجل مش سايباها في حالها، وهي كمان برضو شغاله على السياره بتاعتها، لكن اعتقد هتستنى ابل وتشوف ابل هتقدم ايه الاول. قول لي تحت في الكومنتات ايه توقعاتك بخصوص سياره ابل القادمه، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك دلوقتي وما تنساش تعمل سبسكرايب. انا احمد عطيه من توك توك كلام تكنو. سلام.